ignitions, anti-ice pitot heat. That's required. أول شيء أهلا وسهلا فيكم بمركز إسعاد الطفولة. بحكي لكم عن نادي طيور الجنة الخامس. هو فعليا النادي السابع على مركز إسعاد الطفولة، ولكن كاسم نادي طيور الجنة هو الخامس. بيحتوي على عدد من الفعاليات والأنشطة، أبرزها النشاطات الرياضية، كرة قدم ومسابقات متنوعة. كل يوم بيكون نوع شكل من المسابقات، ولكن في قدم وسلة وطائرة، بالإضافة لتنس الطاولة. هدول بنقدر نقول عنهم زوايا أساسية يومية. كمان في عنا فن وأشغال يدوية متنوعة بتتناسب مع سن الأطفال، سواء الفئة الصغيرة أو السن الكبير. كمان في عنا فن، موسيقى وكورال، في عنا دبكة كمان. كل زاوية من هدول الزوايا في لها أستاذ متخصص في مجاله، سواء فن ولا موسيقى ولا رياضة. كمان في عنا ألعاب تربوية وفنية بتهدف إلى تنمية روح المسابقة والتنافس، كمان الربح والخسارة بين الأطفال. وكمان فيها إفادة ذهنية مثل لعبة الشطرنج مثلا، لأنها لعبة كتير قوية وممتازة. وكمان بننشط العلاقات بين الأطفال وعلاقاتهم الاجتماعية. في عنا كمان عدد من الورش، بنتعاون مع عدد من المؤسسات المحيطة فينا، مثل الهلال الأحمر، إطفائية بلدية نابلس. في عنا الشرطة، بنعرف الأطفال كيفية التعامل مع إشارات المرور، كيفية التعامل مع الشوارع. هلا بتعرف صار في عنا الشوارع كثير خطرة بهاي الفترة. كمان في عنا قراءة قصة، بنتعاون مع بلدية نابلس. في عنا عدد من يعني قراءة قصص هادفة تتناسب مع السن الصغير للأطفال. نعمل يوم مفتوح، الأطفال بيحبوا يجيبوا أي إشي، أكلهم، شربهم، كعكاتهم، بيشاركوا فيهم الأطفال الثانيين، بصير نوع من الانسجام والصداقة بيناتهم. نطلع رحلة ميدانية مرة أو مرتين، غالبا بنروح مثلا على حياة نابلس لأنه مكان مغلق، بنقدر ندير بالنا على الأطفال بشكل أكبر. يعني هاي أهم شيء من الزوايا اللي بنتناولها خلال النادي الصيفي لمدة 3 أسابيع، من الساعة 9 للساعة 1 يوميا.